السلام عليكم الإخوان، أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة منير لإعلانات بيع وشراء السيارات المستعملة. إذا كانت أول مرة غتشوفوا القناة ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم ديما الجديد، ونبداو على بركة الله مع أول سيارة. بسم الله على بركة الله، نبداو الفيديو ديال اليوم. جميع المتتبعين الأوفياء ديال القناة، السلام عليكم وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد غيكونوا فيه مجموعة من السيارات المعروضة للبيع في السوق المغربي. وغادي نبدا لكم بهذه أول سيارة غتكون عندنا، وهي سيارة فيات سينا. الطوموبيله اللي كتشوفوا قدامكم مازوط manuelle، 7 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. الطوموبيله موديل 2002، كتخلصوا 700 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. الطوموبيله اللي قدامكم فيها sedan centralisé، الزاج قدامي électrique، ال volant assisté، السيارة بكاع وراقيها خاصين، carte grise سميت مولاها. غتلقاو غير واحد المشكل ديال ال bourrage في الباب ديال اليسار اللي غتحتاجوا انكم تصلحوه. مولاها كيقول انها في حاله ميكانيكية مقبولة، ما كاينش اصلاحات ميكانيكية اللي غتحتاجوا انكم ديروها. جميع الناس المهتمين يمكن لكم التواصل مباشرة مع صاحب السيارة. كنذكر أن جميع أرقام الهاتف تلقاوها في صندوق الوصف تحت الفيديو. طوموبيلة ب250 ألف كيلومتر في العداد. السيارة اللي كتشوفوا قدامكم متواجدة بمدينة مراكش، ومولاها كيطلب فيها 30 ألف درهم، 3 المليون، قابلة للنقاش والتفاوض. ندوز معكم السيارة الموالية، وهي سيارة بوجو 309. الطوموبيلة اللي قدامكم essence manuelle، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. طوموبيلة موديل 86، كتخلصو 350 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. السيارة أصلا مديورة للناس اللي باغا تتعلم وتطلق فيها يديها، اقتصادية من ناحية consommation، من ناحية pièces ما غتكلفكمش بزاف. الناس المبتدئة في السياقة يمكن لكم تتواصلوا مباشرة مع صاحب السيارة. كنذكر أن جميع أرقام الهاتف تلقاوها في صندوق الوصف تحت الفيديو. الطوموبيله اللي قدامكم متواجدة بمدينة مكناس، ومولاها كيطلب فيها 19000 درهم، 1,180,000 ريال، قابله للنقاش. ونكملوا مع السيارة الموالية، وهي سيارة رونو اكسبريس. الطوموبيله اللي قدامكم مازوط manuelle، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. طوموبيله موديل 2022، 90,000 كيلومتر في العداد، كتخلصوا 700 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. السيارة على حسب ما كيقول مولاها jamais accidentée، باقا في الصباغة ديال la maison، première main، في حالة ميكانيكية جيدة، البنوات بربعة مبدلين مؤخرا، فيها l'ABS، limiteur régulateur de vitesse، la clim خدامة، الصالون ديالها باقي نقي. الناس اللي كتقلب على السيارة ديال الخدمة، وكذلك سيارة اللي يمكن اعتبارها عائلية بمساحة كافية داخلية، يمكن لكم التواصل مباشرة مع مولاها. الطوموبيله اللي كتشوفوا قدامكم متواجدة بمدينة الدار البيضاء، ومولاها كيطلب فيها 139 ألف درهم، 13 مليون و180 ألف ريال، قابلة للنقاش. لجميع الناس اللي شافوا هاد الفيديوهات ديالنا في القناة وعجبوهم وبغاو يشكرونا، اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس. عندكم اي سؤال خليو لنا في التعاليق، كنشكركم. وندوزو لبقية الفيديو. ونواصلوا مع السيارة الموالية، وهي سيارة سيتروين C3. طوموبيلة مازوط manuelle، 7 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. طوموبيلة موديل 2012، 170 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصوا 700 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. طوموبيل فيها l'ABS، les airbags، la clim خدامة، sedan centralisé، الزاج قدامي électrique. طوموبيله بكاع وراقيها خاصين، مولاها كيقول ان في حاله ميكانيكية جيدة والصالون ديالها باقي نقي. جميع الناس المهتمين يمكن لكم التواصل مباشرة مع مولاها. كنذكر على الأهمية ديال المعاينة المباشرة ديال السيارة قبل إتمام عملية الشراء، ما تكتفيوش بالفحص التقني اللي كيدار في la visite. قلبوا الطوموبيله ديالكم مباشرة بحضور خبير من طرفكم اللي يعطيكم الراي ديالو، من بعد تكملوا عملية الشراء، خصوصا الا ما كنتوش متمكنين في العالم ديال السيارات. جيبوا شي واحد اللي يقلب لكم الطوموبيل وتوكلوا على الله. السيارة اللي قدامكم متواجدة بمدينة طنجة، ومولاها كيطلب فيها 82 ألف درهم، 8 المليون و40 ألف ريال، قابلة للنقاش. ونواصلوا مع السيارة الموالية وهي سيارة فورد فيستا. الطوموبيله اللي قدامكم essence manuelle، 7 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. السيارة موديل 2012، 250 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصوا 350 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. الطوموبيل فيها l'airbag، la clim خدامة، ال volant assisté، سدان centralisé، الزاج électrique. طوموبيله بكاع وراقيها خاصين، ال carte grise سميت مولاها. جميع الناس المهتمين، الطوموبيله اللي كتشوفوا قدامكم متواجدة بمدينة تماره، ومولاها كيطلب فيها 76 ألف درهم، 7 مليون و120 ألف ريال، قابلة للنقاش. نكملوا مع السيارة الموالية وهي سيارة داسيا دوكر موديل 2015. طوموبيلة مازوت manuelle، 6 ديال الخيل، طوموبيلة 160 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصوا 700 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. طوموبيلة ديال الخدمة، اقتصادية من ناحية ال consommation، مثالية كذلك بالنسبة للناس اللي عندها العائلة. فيها l'ABS، l'airbag، سدان centralisé، الزاج électrique. جميع الناس المهتمين، الطوموبيله اللي كتشوفوا قدامكم متواجدة بمدينة طنجه، ومولاها كيطلب فيها 95 الف درهم، 9 مليون ونص، قابله للنقاش. كملوا مع السيارة الموالية وهي سيارة بوجو 405. طوموبيله مازوت manuelle، 8 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. طوموبيله موديل 87، كتخلصوا 1500 درهم ديال الضريبة السنويه، والتامين ديالها ابتداء من 3200 درهم في السنه. طوموبيل فيها السدان centralisé، jantes aluminium. السيارة بكاع وراقيها خاصين، carte grise سميت مولاها. جميع الناس المهتمين، الطوموبيل اللي كتشوفوا قدامكم متواجدة بمدينة الحسيمه، ومولاها كيطلب فيها 24 ألف درهم، 2 مليون و80 ألف ريال، قابلة للنقاش. نكملوا مع السيارة الموالية اللي عندنا وهي سيارة سيتروين كسارة بيكاسو. الطوموبيله اللي قدامكم مازوت manuelle، 8 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. طوموبيله موديل 2004، 300 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصوا 1500 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 3200 درهم في السنة. الطوموبيل اللي قدامكم فيها l'ABS، l'airbag، la clim خدامة، سدان centralisé، الزاج électrique. طوموبيله بكاع وراقيها خاصين. السيارة على حساب ما كيقول مولاها في حالة ميكانيكية جيدة. جميع الناس المهتمين، الطوموبيله اللي قدامكم متواجدة بمدينة العرائش، ومولاها كتطلب فيها 55 ألف درهم، 5 المليون ونص، قابلة للنقاش. ندوزو السيارة الموالية اللي عندنا وهي سيارة رونو كليو كومبوس. طوموبيلة essence manuelle، 7 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. طوموبيلة موديل 2010، 300 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصو 350 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. السيارة على حسب ما كيقول مولاها jamais accidentée. فيها l'ABS، l'airbag، ال poste Bluetooth، سدان centralisé، الزاج électrique، ال volant assisté. طوموبيلة اقتصادية من ناحية consommation، مثالية بالنسبة للناس اللي كيسيركيليو داخل المدينة. إلا بغيتو مزيد من المعلومات يمكن لكم تواصلوا مباشرة مع مولاها، كيف ما يمكن لكم أنكم تخليو لنا الأسئلة ديالكم في التعاليق، كنجاوبوا على جميع التعاليق اللي كتكتبوهم لينا. ويمكن لكم كذلك أنكم تواصلوا مباشرة معنا على رقم الهاتف اللي كيبان في بداية الفيديو. الطوموبيله اللي كتشوفوا قدامكم متواجدة بمدينة القنيطرة، ومولاها كيطلب فيها 52 ألف درهم، 5 المليون و40 ألف ريال، قابلة للنقاش. الناس اللي كتقلب على سيارة اقتصادية، كنقترح عليكم السيارة الموالية وهي سيارة سيتروين سيليز. الطوموبيله اللي قدامكم مازوت manuelle، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. طوموبيله موديل 2018، 140 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصوا 700 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. الطوموبيله اللي قدامكم فيها la clim digitale خدامه، ال poste Bluetooth، les rétroviseurs électriques، limiteur، régulateur de vitesse، radar de recul، سدان centralisé، زاج électrique. ال batterie ديالها مبدل مؤخرا. طوموبيله بكاع وراقيها كاسين، فيها كذلك ال caméra de recul. جميع الناس المهتمين يمكن لكم تتواصلوا مباشرة مع صاحب السيارة. الطوموبيله اللي قدامكم متواجدة بمدينة القنيطرة، ومولاها كيطلب فيها 123 ألف درهم، 12 مليون و 60 ألف ريال، قابلة للنقاش. نكمل معكم مع السيارة الموالية اللي عندنا، وهي سيارة Citroën C3. الطوموبيله اللي قدامكم مازوت manuelle، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. السيارة موديل 2018، ب 140 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصو 700 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. الطوموبيل اللي قدامكم فيها les airbags، ال poste Bluetooth، la clim خدامة، limiteur، régulateur de vitesse، سدان centralisé، زاج électrique. السيارة على حسب ما كتقول مولاتها في حالة ميكانيكية جيدة، ما كاينش إصلاحات اللي تحتاجوا أنكم ديروها. جميع الناس المهتمين، الطوموبيله اللي كتشوفوا قدامكم متواجدة بمدينة فاس، ومولاتها كتطلب فيها 115 ألف درهم، 11 مليون ونص، قابلة للنقاش والتفاوض. نكملوا مع السيارة الموالية، وهي سيارة كيا بيكانتو. الطوموبيله اللي قدامكم essence manuelle، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. طوموبيله موديل 2008، ب 75 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصوا 350 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. السيارة على حسب ما كيقول مولاها باقا نقية، في حالة ميكانيكية جيدة، فيها السدان centralisé، ال volant assisté، الزاج électrique. طوموبيله بكاع وراقيها خاصين، كتبقى سيارة مثالية بالنسبة للناس اللي كيسيركليو داخل المدينة، اقتصادية من ناحية ال consommation. جميع الناس المهتمين، الطوموبيله اللي قدامكم متواجدة بمدينة الدار البيضاء، ومولاها كتطلب فيها 53 ألف درهم، 5 مليون و 60 ألف ريال، قابلة للنقاش. ونكمل معكم على السيارة الموالية اللي عندنا، وهي سيارة داسيا لوغان. طوموبيله مازوت manuelle، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. طوموبيله موديل 2021، كتخلصوا 700 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. السيارة اللي قدامكم فيها l'ABS، les airbags، limiteur، régulateur de vitesse، jantes aluminium، la clim خدامة، الزاج électrique، سدان centralisé. السيارة بكاع وراقيها خالصين، ال carte grise سميت مولاها. جميع الناس المهتمين، الطوموبيله اللي قدامكم متواجدة بمدينة الرباط، ومولاها كيطلب فيها 115 ألف درهم، 11 مليون ونص، قابلة للنقاش. كمل معكم مع السيارة الموالية. بالنسبة للناس اللي كتقلب على سيارة استعمال مهني أو تجاري، كنقترح عليكم سيارة رونو كونغو. الطوموبيله اللي قدامكم مازوت manuelle، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. طوموبيله موديل 2015، ب 160 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصوا 700 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. الطوموبيل فيها l'ABS و l'ESP، les airbags، ال poste Bluetooth، الكاميرا و radar de recul، la clim خدامة، jantes aluminium، limiteur، régulateur de vitesse، سدان centralisé، زاج électrique. طوموبيله بكاع وراقيها خاصين، carte grise سميت مولاها. جميع الناس المهتمين، الطوموبيله اللي قدامكم متواجدة بمدينة القنيطرة، ومولاها كيطلب فيها 119 ألف درهم، 11 مليون و 180 ألف ريال، قابلة للنقاش. نكملوا مع السيارة الموالية، وهي سيارة سيات إيبيزا. الطوموبيله اللي قدامكم موديل 2021، essence manuelle، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. الطوموبيله ب 150 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصوا 350 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. السيارة فيها ال volant multifonction، سدان centralisé، زاج électrique، la clim خدامة، الكاميرا و radar de recul، l'écran multimédia. السيارة بكاع وراقيها خاصين، ال carte grise سميت مولاها، ما كاينش اصلاحات اللي تحتاجوا انكم ديروها. جميع الناس المهتمين، الطوموبيله اللي قدامكم متواجدة بمدينة تطوان، ومولاها كيطلب فيها 132 ألف درهم، 13 مليون و40 ألف ريال قابلة للنقاش. وندوزو للسيارة الموالية وهي سيارة داسيا لوغان. الطوموبيل اللي كتشوفو قدامكم موديل 2008، مازوط، manuel، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. طوموبيلة ب30، طوموبيلة ب200 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصو 700 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. السيارة اللي قدامكم فيها l'airbag، ال poste Bluetooth، سدان centralisé، الزاج électrique. السيارة بكاع وراقيها خالصين، carte grise سميت مولاها. الناس اللي كتقلب على سيارة اقتصادية يمكن لكم تواصلوا مباشرة مع مولاها. الطوموبيلة اللي قدامكم متواجدة بمدينة الدار البيضاء، ومولاها كيطلب فيها 65 ألف درهم، 6 المليون ونص، قابلة للنقاش. ندوز معكم السيارة الموالية وهي سيارة داسيا دوكر. الطوموبيلة اللي قدامكم متواجدة بمدينة تطوان، مازوط، manuel، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. السيارة 130 ألف كيلومتر في العداد، موديل 2015، كتخلصو 700 درهم ديال الضريبة السنوية، التأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. فيها radar de recul. مولاها كيقول أنها في حالة ميكانيكية جيدة، jamais accidentée، باقا بالصباغة ديال la maison. سدان centralisé، الزاج électrique، la clim خدامة. لجميع الناس المهتمين كنقترح عليكم أنكم تواصلوا مباشرة مع مولاها. طوموبيلة كما ذكرت متواجدة بمدينة تطوان، ومولاها كيطلب فيها 117 ألف درهم، 11 مليون و140 ألف ريال، قابلة للنقاش. كملوا مع السيارة الموالية اللي عندنا وهي سيارة فورد فوكس. الطوموبيلة اللي قدامكم مازوط، manuel، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. طوموبيلة موديل 2016، 190 ألف كيلومتر في العداد، كتخلصو 700 درهم ديال الضريبة السنوية، والتأمين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنة. السيارة اللي قدامكم فيها l'ABS، l'airbag، ال poste Bluetooth، la clim خدامة، الكاميرا radar de recul، l'écran multimédia، jantes aluminium، limiteur régulateur de vitesse. السيارة على حسب ما كيقول مولاها في حالة ميكانيكية جيدة، الصالون باقي نقي، فيها السدان centralisé، الزاج électrique. جميع الناس المهتمين، الطوموبيله اللي قدامكم متواجدة بمدينة تازا، ومولاها كيطلب فيها 13 مليون، قابله للنقاش. اخر سيارة غنقترح عليكم في الفيديو ديال اليوم غتكون سيارة داسيا لوغان. طوموبيله مازوط، manuel، 6 ديال الخيل، 5 ديال البيبان. طوموبيله موديل 2022، كتخلصو 700 درهم ديال الضريبة السنويه، والتامين ديالها ابتداء من 2500 درهم في السنه. السيارة بكاع وراقيها خالصين، مكاينش شي اصلاحات اللي تحتاجو انكم ديروها. فيها l'ABS، l'airbag، ال poste Bluetooth، الكاميرا radar de recul. طوموبيلة ب60 ألف كيلومتر في العداد، فيها jantes aluminium. جميع الناس المهتمين يمكن لكم تواصلوا مباشرة مع مولاها. كتبقى واحد السيارة اقتصادية، خصوصا بالنسبة للناس اللي كيسيركوليو داخل المدينة، عائلية، ب coffre فيه 510 لتر. جميع الناس المهتمين، الطوموبيله اللي قدامكم متواجدة بمدينة أكادير، ومولاها كيطلب فيها 135 ألف درهم، 13 مليون ونص، قابلة للنقاش والتفاوض.